حذري من الرشوة، وأنكم كنصحكم أنكم غتحضروا من الوسطاء ديال الرشوة. الموضوع ديالنا وهذا الموضوع اللي بالغ في الأهمية، وهذا الموضوع اللي أنه مهم هو الرشوة. إذا كنلقى مجموعة ديال الناس لأنهم كيتنصب عليهم عن طريق الرشوة. كيكون عندنا وسطاء. مثلا أعطيكم واحد المثال. إذا مثلا كنكون مثلا بعض المرات كنجلسوا مثلا في المقاهي، كنرتادوا بعض المقاهي، ولا كيكون مثلا نقاش مع بعض الاصدقاء، كيكون شي واحد مثلا عنده شي ولدو ولا كتكون عنده بنتو، كيبقى يتناقش معاك كيقول لك انا راه عندي واحد البنت راه عندها واحد الدبلوم، راه يلاه هذا العام مثلا غادي تشد البكالوريا ديالها، ولا عندها لا ليسونس ولا عندها ماستر. اذا راه باغا تدفع واحد الكونكور مثلا، كونكور مثلا نقولوا في وزاره العدل مثلا المحررين القضائيين، ولا مثلا القضاة، ولا مثلا باغا ندفع مثلا البوليس، ولا باغا ندفع الجندرم. وكيقول لك على حسن النيه واش كتعرف شي واحد. كاين هنايا الناس السماسره اللي كيستغلوا هذا الغرض. كيقول لك بلي انايا كنعرف وهو ما كيعرف حتى شي واحد، وانت كيولي عندك افتراضيا بلي ان داك السيد راه كيعرف واحد السيد مثلا في واحد المجال، مثلا في القطاع مثلا ديال الامن. كيقول لك انا مثلا كنعرف مدير الامن، ولا كنعرف مثلا واحد الكولونيل مثلا في ليطا ماجور، ولا واحد مثلا واحد القائد ديال السريه ديال الدرك، وغادي يقدر لك واحد غادي يقضي لك الغرض، وكيبقى عليك بالاحتيال وبالطريقه ديال كيقول لك انا غادي نقضي لك هذا الغرض هذا، وانت كتكون بحسن النيه ديالك وما عارفش بطبيعه الحال بلي ان المشرع المغربي بانه راه شدد العقوبات، واخا انت راك حسن النيه. بمعنى اخر هاد الناس بعض المرات ما كيعرفوا حتى شي وحدين، الا انه كيتخيلوا، وداك الخيال اللي كيكون انه كيتهيأ له كيخليك انت انك غادي تتخيل، وكيخليك انك غادي تهيأ، وكيكون هو وسيط مع حتى شي حاجه. وكينصب عليك كيقول لك مثلا عطيني واحد القدر، هذا السيد راني غادي ندخل لك مثلا بنتك ولا ولدك مثلا للبوليس، ولا مثلا للجندار، ولا الناس اللي مثلا العسكر. مثلا نقولوا البوليس يقول لك غندخل لك مثلا بواحد تقريبا بواحد 7 ديال المليون، كيقول لك مثلا واحد 70,000 درهم. كيقول لك غادي ندخلو ودابا خصك تسبق 3 ديال المليون، ومن هنايا واحد 6 شهور غادي يكون ولدك مثلا دخل البوليس، ولا بنتك دخلت للجندار، ولا شي حاجه بحال هكا. انت بحسن النيه كتعطيه داك الفلوس، وداك الفلوس مشى، وكيولي هو بطبيعه الحال كيولي انه كيدينك، كيولي انه كيتشجع، كيولي ينصب على مجموعه ديال الناس، كينصب على هذا وينصب على هذا وينصب على هذا وينصب على هذا، وانت الا تشد راه انت مشارك معاه في الجريمه. كتسمى انك انت راك كتسموا بجوج بكم انت راك اللي كتعطي الرشوه. اذا الراشي وهذا كيتعتبر غير وسيط. اذا كيقول لك في الدين الاسلامي لعن الله الراشي والمرتشي والراشي بينهما. اذا انت كتعطي الرشوه، وهذاك اللي غادي يشد الفلوس كيتسمى مرتشي، وهو راه غير وسيط بيناتكم. ومشيو حنايا نخوضوا في هذا الموضوع اكثر. راني كنلقاو مثلا واحد جنرال في واحد مثلا ديال القوات المسلحه الملكيه، وهذاك الجنرال كتلقى اصلا راه محلف ونزيه، ولا مثلا مدير الامن راه محلف ونزيه، ما يمكنش انه غادي يشد الفلوس. اذا هاد الناس راه كينصبوا عليكم، ولا كتسمى بعض المرات شي واحد مثلا كيكون غادي في الطريق وكيوصل لواحد السد قضائي، معناه كيوصل البراج، سواء البراج ديال البوليس ولا البراج ديال الجندار مثلا، كيكون كيجدوه مثلا كيقولوا انت راه عندك مخالفه ديال استنطاع 300 درهم، كينوض هو كيقول له واحد 300 درهم عطيك انا واحد 50 درهم ولا 100 درهم وفكنا وغادي نمشيو. كتسمى محاوله الارتشاء. حذاري ثم حذاري ثم حذاري. بزاف ديال الناس اللي مشاو فيها انه غادي يشدك البوليسي ولا داك الجندارم، وغادي يتصل فورا داك الساعه كيعيط للوكيل الملك ولا نائب وكيل الملك، وكيعطيه التعليمات، وداك الساعه معاه كيقيد لك محضر، كيكتب لك محضر، وداك الفلوس اللي عطيتيه يشدها لك بالنيميرو السيري ديالها كلشي ديالها، كيسقى مع داك المحضر. وداك الساعه كيديوك المفوضيه ديال الشرطه، كيديوك اما كان البوليس كيديوك للمركز ديال الشرطه، كان الدار كيديوك للمركز اقرب مركز ديال الدارات، تعطي الافاده ديالك. امور داك الشيء كيقدموك امام وكيل الملك بانك تسمى محاوله الارتشاء ديال رجال الامن ولا رجال السلطه. خصك تعرف الا مشيتي لانك لواحد المرفق العمومي وبغيتي تقضي شي، عندك شي غرض، بغيتي تحصل على وثائق اداريه،
راك ما كتمشي عند واحد الشخص، هذيك كتسمى مؤسسه عموميه ديالي وديال هذا وديال هذا وديال اي واحد. ماشي انا كنمشي عند واحد الشخص حيت هو خدام في واحد المصلحه مثلا باش غادي خصني ضروري ندور معاه باش انه غادي يعطيني الوثائق اللي بغيت. لا، انا كنلتجئ للمؤسسه، ديك راه كتسمى مؤسسه اداريه ديال الدوله، ومن حقي عندي من الحقوق ديالي انني نحصل على كاع الوثائق الاداريه الجانبيه العمل. اي وثيقه اداريه من حقي انني نشدها حيت من الحقوق ديالي باش نكونوا فاهمين. اما باش تمشي انك كتعطيه الفلوس راه كيتسمى هذا راه ناصب عليك، والا حصلتيو راه كتمشيو انك تقدموا لوكيل الملك انكم بجوج. نعطيك مثلا مثال واحد اخر، مثلا انايا مشيت لواحد الاداره قضيت واحد الغرض، وواحد السيد مثلا عنده عجبتني مع واحد لا سيرفيس صلى فيا، وبغيت مثلا نعطيه واحد الاكرام ولا الهديه. راه الا عطيتو سواء داك الهديه كانت فلوس ولا كانت واحد حاجه واحده اخرى في وسط مقر العمل راه كتسمى رشوه، ما كتسماش اكرام ولا هبه ولا هديه، كتسمى رشوه. انكم غتقدموا بجوج حيت كتسمى المرفق العمومي. الا ان عجبتني السيرفيس ديالو وبغيت نعطيه شي حاجه خصها تكون خارج اوقات العمل، انه ما كتجمع ونكون اصلا قضيت الاغراض ديالو ما كتجمعني به حتى شي مصلحه. انه بحال هذاك الصديق ديالي مثلا جبت له واحد البارفان، جبت له مثلا واحد الساعه كادو، ولا غنجيب له هذيك كتسمى هنايا كيسميها المشرع المغربي بلي انها هديه وماشي رشوه. اذا انكم كما كنقول لكم حذري توصلوا شي سد قضائي وانكم تبغيو تعطيو الرشوه، امورها مزيره غادي يديروا لكم محاوله الارتشاء، وداك الساعه انه غادي تقدم وراه فيها الغرامه الماليه، وكاين لك انك توصل فيها حتى العقوبات الحبسيه وحتى العقوبات السجنيه. ملي كنقولوا العقوبات الحبسيه كتجاوز ما بين شهر 3 اشهر، اما ملي كنقولوا العقوبات السجنيه راه كتمشي بالطويل، راه بالسنوات على حسب الموضوع اللي انك باغي ترشي فيه وعلى حسب بزاف ديال الحوايج. اذا انكم حذاري، وانك اي مرفق عمومي يطلبوا منك الرشوه كاين الرقم اتصل به، وانك يمكن لك الى شي واحد ما بغاش انه يعطيك ديك الوثيقه الاداريه يطلب فيها انك تقدم به شكايه للاداره اللي كاينه فيها هو رئيس المصلحه ديالو، رئيس المباشر ديالو، والا ما استجبلكش غتمشي اعلى، والا ما استجبلك حتى شي واحد غتقدم داك الساعه شكايه لوكيل الملك ديريكت. علاش؟ حيت كتسمى وثيقه اداريه ومن حقه انه يساعدك اداريا، لانك انت راك مواطن مغربي وعندك جنسيه مغربيه. يلا تلاقاو ان شاء الله في واحد لا فيديو جديد ونعمموا معلومه ان شاء الله اللي غادي تكون جديده.